اخي هات لي مواطن يبي حفر بياره، هات لي مواطن يبي يكسر صرف صحي، هات لي مواطن يبي يعد سباكه. حقيقة نتكلم الواقع. احنا ما احنا ضد المواطن ولا احنا ضد السعودة. هذول السعوديين اللي تقول عليهم هذول اخوي واخوك وولدي وولدك كلهم، والعين عليهم ونحامي عليهم. بس يفترض يا اخي ان في آلية صح، في شغلات ما هم مشتغلينها. قولوا يا اخي خذوا هالبطاله هذول كدوا عليهم، نقول سم نجيبهم ببيوتنا نكد عليهم زي ما نكد على بناتنا. اما بهالطريقه الغير مباشره هذه تاخذوا من هنا وتحطوا. لا حقيقه يجب انه يقوى. انا ابي المسؤول لانه اللي وضع القرار ما درس جوانبه. الوزير ياتيه العيش رغد من كل مكان، يمكن بيته لا يجيب سباك، لا يجيب حداد، لا يجيب لحام، كله تجي اذا ما جيتوا مجاني يجي ما يدري من جت المصادر. لذلك ليش مسلطون علينا هالحاجات؟ الآن أنت قلت اللي عندك سم يا أخي. أنا أتكلم باسم هالمجموعة ما هو علي شخصيا. أنت اسمعني بعد دقيقة واحدة. سم. الآن القرار مجرد إنه صدر وصار فيه اعتراض من رجال الأعمال، معالي الوزير على طول اجتمع مع رئيس. ليه ما مرر على مجلس الشورى؟ الآن ليه ما مرر هالقرار على مجلس الشورى؟ مجلس الشورى ما درسوا. ليه ما مرر على الغرف التجارية قبل؟ ايش معنى يوضعوا بعدين يدرسوه؟ الآن ممرر لهم وحيرفعون دراسة ومرئياتهم وثق. أنا مجرد إنه كون الآن الدراسة عند الغرف التجارية حتكون إن شاء الله إيجابية، لا ترفع مرئياتها. يا أخي أنا أكرر الحين أنا عندي سائق وخادمة شاريهم ب20,000 شردوا وراحوا، مصيرهم وين يروحون بالله؟ ما هم يسلمون للجوازات للترحيل؟ ليش ما وزارة العمل تحل إشكالية هل تستنزف الأموال وتروح يحشرنا على 200 ريال 100 ريال؟ حقيقة يا أخي هذه ترى تنعكس والله ظاهرة خطيرة. أنا ما عندي مانع ترى طلع بدال 2400 5000، اروح احلق هذا المواطن اخذ منه ب10 احطه ب50 واخذه من ظهره. ولكن ما هو حق يا اخي. حنا دائما لو يرفع الخبز الخباز خبزه رحنا كلنا، لانه كلنا مواطنين وكلنا اسره واحده. لذلك يا اخي انا اقدر اطلعه بكل سهوله، ولكن ما هي منطقيه. انا ترى نتكلم جهور علشان صوتي يصل للمسؤول، لانه ثق تماما ثقه. هالمسؤول ما هو داري ولا هو احساس المواطن. لا والله لو حس